القيمة النجفية وسر علاقتها بكنز ون بيس. هذا الكلام قلته قبل سنة تقريبا، وحرفيا اسف على المضرطة اللي سويتها بهذا المقطع. والمشكلة المقطع بعده باقي عندي، فقلت ليش ما نسوي مقطع ونحكي عن المقطع، لان المقطع مو مقطع. ليش القيمة النجفية أكلة طيبة وشنو سرها؟ ليش سموها بالعالوشة؟ وليش الناس تقتل روحها على مود جدر قيمة؟ شنو علاقتها بالتمن الأصفر والأبيض؟ لحظة، معقولة مرقة القيمة هي كنز ون بيس؟ هو دقيقة، أنا ليش جاي أسولف بسرعة بهذا المقطع؟ معقولة كنت شايف فرعون؟ على سالفة الفرعون، واني وجاي أدور على مقطعي بالتيك توك طلع لي هذا المقطع. نداء إلى الشعب العراقي العظيم، فرعون يطالب منكم ماعون قيمة نجفية، أريد أن أتذوقها لأن الجميع يمدحون بها. لك مو تدلل، هو شكم فرعون عندنا؟ لا دقيقة، ما يصير هيك، خلينا نقوم نعبدك. لديكم وقت من الآن إلى الغد، إن لم تأتوني بماعون قيمة سوف أزعل منكم وأغضب عليكم. لا يا أخي، في الإسلام لا تغضب علينا، فغضبك يؤدي إلى دمار العالم وتفكك العراق. طول ما انت معايا تمشي على هوايا انا متكبرة. عن نفسي اعتقد الفرعون وجماعته وحتى مصر متبرين منك، وهسه يلا فهمت ليش الفراعنة قبل كانوا يرسمون انسان براس حيوان. وسلامتكم.